هذا حالي وهذا وضعي. صار لي تقريبا نص ساعة بس ابكي ومنهارة ومنفعلة. نزل بحسابي 400 ألف. شغل طبعا دك، شهر كامل انت تدق وتتعب ماكو، دمك كله رايح وماي وجهك رايح على مود 400 ألف. شهر كامل تنزل لك بالماستر، ماستر الرافدين يابا، ماستر الرافدين يسحبوه بتطبيق انت اصلا ما تعرفه. زين ليش؟ والله ها انت مخترقه مالتك. زين مخترقه، عادي عندك بكل سهولة تقوليها، تحكي وياي بكل برود. يابا دليني مكان الشركه. انتو هاي ما اول مرة تسووها بي، يوميا مشتركين بشي، يوميا ساحبين مني شي. تقول لي اني والله ما دليك مكان الشركه، روحي انتي سويها، كتبي انه هي مخترقه مالتك الماستر وسديها انت بنفسك. تخيلوا 500 520 الف يستقطع من عندي هيك بالثواني، والله بالثواني. 120، 130، 150، 50، 60، لحد ما صفرت، بقت 1000 دينار. 1000 دينار بقت من 520 ألف لل1000 دينار يبقى بحسابي، وأنا جايبتهن بتعب، ما خليت شغلة اشتغلتها حتى بس إنه أجمعها، وهاي عندي التزامات وشغل، وهسه بالشارع مثل الخبل قاعدة أبكي. هاي قدامكم، تم الشراء بمبلغ 1000 دينار. هذا حتى ال1000 هم استقطعوه مني. ما يخافون الله، قاعدين يستقطعون بحسابي. والله مخترق مخترق، بيجي بكل بساطة، بالثواني بالثواني. زين شنو ذنبي اني؟ اني شنو ذنبي هيجي وضعيتي هسه بالشارع؟ فهموني ليش؟ شنو ذنبي؟ يعني بطاقة.